نفس حضن أم يلي ليكي في أكتر من اللي ليها يلي مهما بعدت عني جوا دمي يلي حبك عندي حاجة مش عادية كل شارع من شوارعك في حكاية عن صحابي وعن حاجات حصلت معايا الله ناس كتير قالوا لي غني غنوانيها بس مهما كان غنايا مش كفاية رغم أي محنة صعبة عشت فيها بكرة أدري إن ابني فيكي ألف قصر يلي بتقولوا إنها راحت عليها افتحوا كتاب التاريخ من هي يا مصر يا مصر يا حبيبتي يا مصر يا مصر يا حبيبتي يا مصر يا مصر يا حبيبتي يا مصر يا مصر